قبل ما نبدأ الحلقة خليني اختبرك اختبار بسيط. جاوب على الأسئلة الجاية بنعم أو لأ. رقم 1، أول ما بتصحى من النوم أول حاجة بتعملها إنك بتمسك التليفون بتاعك؟ رقم 2، هل عمرك فتحت واتساب عشان ترد على رسالة وفجأة بعد 5 دقايق لقيت نفسك بتسكرول على انستجرام أو تيك توك؟ رقم 3، هل بتفتح تطبيقات أحيانا من غير سبب واضح؟ يعني تفتح انستجرام دقيقتين بعد كده تقفله، بعد كده بعدها بدقيقتين تفتحه تاني؟ رقم 4، هل بقيت تحس ان مشاهدة فيلم ساعتين او قراية كتاب بقت اصعب بكتير من زمان؟ رقم 5، هل تقدر تقعد 30 دقيقة بشكل متواصل من غير ما تمسك التليفون بتاعك؟ رقم 6، هل اخر مرة قريت كتاب لمدة ساعة متواصلة مش فاكر كانت امتى؟ رقم 7، هل بتحس انك طول الوقت مشغول بس في اخر اليوم مش فاهم وقتك بيكون راح فين؟ رقم 8، هل ساعات بتبدأ في مهمة وبعد شوية تلاقي نفسك انشغلت في حاجة تانية غيرها خالص؟ رقم 9، هل بقيت تمل بسرعة من الفيديوهات، من الأفلام، من الماتشات، حتى من الناس؟ رقم 10، هل بتحس ان تركيزك النهاردة أسوأ من 5 سنين فاتت؟ لو جاوبت على 5 أسئلة أو أكتر فالحلقة دي معمولة مخصوص عشانك. المشكلة غالبا مش إن إرادتك ضعيفة، ومش إنك كسلان، ومش إنك اتولدت في الجيل الغلط. في حاجة أكبر بكتير بتحصل كل يوم. المشكلة إننا مولودين في أول عصر في تاريخ البشرية، في آلاف من الدكاترة والمهندسين والفنيين والعلماء شغالين كل يوم على هدف واحد بس، والهدف ده هو انتباهك. تيك توك عاوز وقتك، انستجرام عاوز وقتك، يوتيوب عاوز وقتك، نتفليكس عاوزة وقتك، الماتشات عاوزة وقتك، الإعلانات عاوزة وقتك. كل حاجة تقريبا بتتنافس على نفس المورد وهو انتباهك يا صديقي. أنا دكتور منعم وأنت بتسمع حلقة جديدة من بودكاست عقلية، البودكاست اللي هدفه الاستثمار في عقليتك في كل جوانب الحياة. أنا عارف إنك مش قصدك، بس إحنا عندنا هدف إن إحنا نوصل ل 500 ألف مشترك قبل نهاية السنة، فتأكد بس إنك عامل اشتراك في القناة عشان دي أكتر حاجة هتدعمنا وتساعدنا إن المحتوى ده يفضل يجيلك بشكل مجاني. زمان الشركات كلها كانت بتتنافس على فلوسك، النهارده بيتنافسوا على حاجة تانية وهي وقتك. مع الوقت بيتحول لفلوس أكبر بكتير من العادي. يعني تخيل كل دقيقة بتقضيها على تطبيق بتساوي أرباح أكتر، فلوس أكتر، بيانات أكتر للشركات. وأخطر حاجة إن معظمنا فاكر إنه بيختار، فاكر إنه فتح تطبيق معين بمزاجه، وإنه قضى ساعة يتفرج على ريلز في تطبيق معين عشان هو كان عاوز كده. لكن الحقيقة إن في اقتصاد كامل قايم على دراسة انتباهك ومحاولة التنبؤ بالخطوة الجاية بتاعتك. أيوة أنت يا صديقي، ما تستغربش. شركات بمليارات الدولارات بتعمل آلاف التصميمات والألوان والفيتشرز والخوارزميات عشان بس تخليك تقعد دقيقة زيادة. تخيل لو مليار من البشر قضوا دقيقة واحدة بس زيادة على تطبيق معين، كام يوم، كام ساعة، كام سنة من الانتباه بتاع البشر دول؟ بس هنا يجي السؤال المهم، ليه الموضوع سهل عليهم للدرجة دي؟ وليه احنا بسهولة بنقع في نفس الفخ كل مرة؟ ليه بنفتح الموبايل بشكل تلقائي وبنقضي ساعات على حاجات مش مهمة؟ وليه بقينا كلنا تقريبا بنشتكي من ضعف التركيز والانتباه؟ هل فعلا جيلنا إرادته أضعف من الجيل اللي قبل كده؟ يعني هل الإنسان سنة 2026 أقل قوة وإرادة من الإنسان سنة 1926؟ الحقيقة لأ، مفيش أي دليل علمي بيقول إن المخ البشري اتدهور بالشكل ده خلال ال100 سنة اللي فاتوا. بل الدراسات بتقول إن المخ اللي عندك النهاردة شبه المخ اللي كان عند أجدادك من 100 سنة، نفس الدوائر العصبية تقريبا ونفس الآليات اللي بتحرك المخ والسلوك البشري. لكن المشكلة إن المخ ده اتصمم لعالم وانت عايش في عالم مختلف تماما. اجدادك واجدادي يا صديقي كانوا عايشين في عالم الندرة، واحنا عايشين في عالم كل حاجة فيه زيادة. اجدادك كانوا بيدوروا على الاكل وانت بتهرب من كتر الاكل. اجدادك واجدادي يا صديقي كانوا بيدوروا على المعلومات واحنا زهقانين من سيل المعلومات اللي بنتعرض له كل يوم. كانوا ممكن يقضوا ايام واسابيع عشان ياخدوا مكافأة واحدة بس، لكن احنا من الريلز بناخد عشرات المكافآت في دقيقة واحدة بس. لايك، رسالة، اشعار، فيديو بيضحك، فيديو تاني، تعليق جديد، خبر جديد. الاختلاف الرئيسي ان كمية التحفيزات اللي بيتعرض لها الانسان في العصر الحالي اكبر بكتير من اللي كان بيتعرض لها انسان قبل مئات السنين. وده اللي يخلينا نوصل للسؤال الأهم في الحلقة بتاعتنا، إيه الجزء في دماغنا اللي بيتعامل مع المكافأة دي؟ إيه المادة اللي بتخلينا نتحمس ونسعى ونكرر الفعل بتاعنا وندمن عليه؟ أغلبنا هتكون إجابته إن المادة دي هي الدوبامين، وده صحيح. لكن اللي أغلبنا مش عارفه إننا فاهمين الدوبامين غلط، لأن الدوبامين مش هرمون السعادة
زي الكلام اللي بيتقال لنا من سنين. في الحقيقة فهمك للدوبامين ممكن يغير حياتك كلها، يغير الطريقة اللي انت بتشوف بيها نفسك، ادماناتك، عاداتك، علاقاتك، تركيزك. وعشان كده في الحلقة دي هنعرف كل حاجة عن الدوبامين، من التشتيت للإباحية لسرقة الشركات للدوبامين بتاعك، للعلاقات، لحد صيام الدوبامين. والمحور الأول في الحلقة: ليه التركيز بتاعنا بقى أصعب من أي وقت في التاريخ؟ لو سألت أي حد فوق ال50 سنة إيه الفرق بين الجيل بتاعه والجيل بتاعنا، غالبا هتكون إجابته إن إحنا كنا بنعرف نركز أحسن، ويمكن يزود عليها إن إحنا كنا بنقعد بالساعات نقرأ ونذاكر ونشتغل من غير ما كل دقيقتين نقوم نعمل حاجة ونرجع تاني. والسؤال هنا: هل فعلا جيلنا ارادته اضعف؟ او زي ما قلنا في بدايه الحلقه، هل الانسان في 2026 اقل قوه من الانسان سنه 1926؟ والمفاجاه يا صديقي ان العلماء مش شايفين كده خالص. ادمغتنا تقريبا هي نفس الادمغه اللي عاشوا بيها اجدادنا من مئات ويمكن الاف السنين، نفس نظام المكافأة ونفس دوائر الانتباه ونفس الآليات العصبية. لكن الحاجة اللي اتغيرت بشكل جذري هي البيئة اللي احنا عايشين فيها. في كتاب ستولين فوكس أو الانتباه المسروق، يوهان هاري بيطرح فكرة مهمة جدا. بيقول إن احنا مش بنعاني من ضعف الانتباه لأننا كسالى أو ضعاف الإرادة، احنا بنعاني لأننا عايشين في بيئة معادية للتركيز. وبيستعرض عشرات الدراسات اللي بتأكد إن الانتباه بتاعنا بقى معرض للهجوم المستمر من كل وسائل التكنولوجيا الحديثة، من طبيعة الشغل الجديدة للسوشيال ميديا لكمية المعلومات الهائلة اللي احنا بنتعرض لها كل يوم. ومن أشهر الباحثين في المجال ده باحثة اسمها كلوريا مارك، اللي قضت 20 سنة من حياتها بتدرس الانتباه البشري في العصر الرقمي اللي احنا عايشينه ده. لقت إن الوقت اللي بيقضيه الشخص على شاشة أو مهمة واحدة بقى أقل بكتير من قبل كده. بقينا نتنقل من إيميل لرسالة لإشعار لمكالمة فيديو بشكل مستمر وسريع في نمط الشغل بتاعنا. والمشكلة إن كل انتقال من دول بيبقى ليه حاجة اسمها تكلفة عصبية، يعني مخك مش بيقفل المهمة الأولى وبيدخل على المهمة التانية، جزء من انتباهك بيفضل عالق في المهمة الأولى، وده اللي العلماء سموه attention residue أو بقايا الانتباه. يعني أنت لما تكون بتذاكر وفجأة ترد على رسالة وتقطع المذاكرة عشان ترد عليها وبترجع للمذاكرة، انت مش بترجع بقى لنفس التركيز اللي انت كنت عليه قبل ما ترد على الرسالة. جزء من مخك لسه مشغول بالرسالة اللي انت رديت عليها. تعمل تجربة على نفسك وكرر ده 10 مرات وبص بالمنظور اللي بقولك عليه، وهتفهم ليه ناس كتير ممكن انت تكون واحد منهم مش قادر يركز حتى لو قاعد على الكتاب لمدة ساعات أو اللاب بتاعه لمدة ساعات وهو بيشتغل. لكن عشان نفهم حجم المشكلة الحقيقي، تخيل معايا يا صديقي إنسان عاش من 10,000 سنة وصحي فجأة سنة 2026. خلال أول ساعة من يومه هيشوف كمية معلومات كان ممكن يتعرض لها لأسابيع في حياته العادية، إشعارات من كذا تطبيق، أخبار من آخر الدنيا، ريلز لا نهائية، رسائل، إعلانات، صور، محتوى جديد تقريبا كل ثانية. وده يخلينا نسأل سؤال مهم: ليه الحاجات دي أصلا بتشد انتباهنا؟ الإجابة إن المخ البشري اتطور في بيئة مسألة الانتباه دي كانت حياة أو موت. أي صوت جديد ممكن يكون مفترس، وأي حركة جديدة ممكن تكون فرصة إنه ياخد أكل، أي معلومة جديدة ممكن تنقذ حياته. عشان كده مخنا متبرمج مع الوقت بيولوجيا إنه ينجذب للجديد واللا متوقع والشيء المفاجئ. وطبعا لا يخفى عني وعنك إن شركات التكنولوجيا مستغلية الثغرة دي. في كتاب The Attention Merchant، تيمور مؤلف الكتاب بيشرح إزاي الانتباه اتحول لسلعة اقتصادية. زمان الشركات كانت بتبيع منتج للمستهلك، لكن النهاردة الشركات بتبيع انتباه المستهلكين للمعلنين. انت مش بتدفع فلوس عشان تستخدم اغلب تطبيقات السوشيال ميديا، لكن بتدفع حاجة اغلى واهم، هي وقتك وتركيزك. وفي سيليكون فالي في مقولة مشهورة بتقول If you are not paying for the product you are the product. انت لو مش بتدفع تمن السلعة ففي الغالب انت السلعة. عشان كده تيك توك مش بينافس انستجرام بس، وانستجرام مش بتنافس يوتيوب، ويوتيوب مش بتنافس نتفليكس. كلهم بيتنافسوا على حاجة واحدة بس، وهي انتباهك وتركيزك. في الاقتصاد القديم كانت الحاجات النادرة الذهب، البترول، لكن في الاقتصاد الحديث بتاع النهاردة الحاجة النادرة فعلا هي انتباهك وتركيزك. كل مرة بيكون التفكير ان في محتوى اكتر ممكن تشوفه، اخبار اكتر ممكن تتابعها، اعلانات اكتر ممكن تتفرج عليها، وبالتالي كل شركة بتحاول تستحوذ على اكبر قدر من وقتك. وفي كتاب ذا شالوز، نيكولاس كار مؤلف الكتاب كان بيحكي انه بدأ يلاحظ حاجة غريبة على نفسه. الراجل كان متعود يقرأ كتب لفترات طويلة جدا من وقته بالساعات وبسهولة من غير ما يواجه اي مقاومة، لكن مع استخدام الانترنت ومع هو بيكبر
بدأ يحس ان القدرة دي قلت بكتير عن قبل كده. واديك دلوقتي فهمت التفسير، غالبا هو ما فقدش ذكائه، لكن مخه فقد القدرة العميقة على الانتباه، وبقى متعود على نمط متقطع وسطحي وضعيف. وده اللي اكيد بيفسر المفارقة الغريبة اللي بنتعرض لها كل يوم. ممكن اقعد 20 دقيقة على تيك توك او انستجرام اسكرول في ريلز، بس 20 دقيقة على الكتاب لا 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 والله مش مستعد ليها النهارده. او حتى في الترفيه اقعد 2.5 ساعة اسكرول عادي، بس صعب عليا اقعد اركز في فيلم لمده 2.5 ساعة. الواحد فينا يفتح يا صديقي التليفون بتاعه 100 مره في اليوم، بس انه يقعد يركز ساعه ولا ساعتين في المذاكره او الشغل مهمه اشبه بالمستحيل. وده مش معناه انك بايد غبي يا صديقي، او انك فعلا بايد غبي، بس انا ما ينفعش اقول كده. بس معناه ان البيئه بتدربك على نوع مختلف انت مضطر تتعايش معاه كل يوم. وكل الدراسات العلمية لحد دراسة اتنشرت سنة 2023 كلها بتقول نفس الحاجة، ان غالبا سبب الانتباه المتقطع والضعيف والسطحي اللي انت وصلت له كان الاستخدام المفرط للسوشيال ميديا، وخصوصا المقاطع القصيرة اللي بتسرق انتباهك يوم بعد يوم. الباحثين مش بيقولوا ان الفيديوهات دمرت بشكل مباشر المخ، لكن علمته يتكيف مع نوع مختلف من التحفيز اللي بيجيله سهل ورخيص ومتكرر. والنتيجة اللي نخرج بيها من المحور الأول إن جيلنا مش ضعيف، إحنا بس أول جيل في التاريخ موجود جوه بيئة مصممة كلها إنها تسرق انتباهه. بنحاول نشغل نظام عصبي عمره آلاف السنين ومخلوق بفطرة وطريقة معينة في وسط عالم مليان من الشركات اللي بتصرف مليارات الدولارات عشان تتنافس على كل ثانية من تركيزه. وده يودينا لأهم سؤال في الحلقة النهاردة: إزاي كل التطبيقات والإشعارات والألعاب قادرة تخطف انتباهنا بالسهولة دي؟ يعني ايه الزرار البيولوجي اللي بيدوسوا عليه فيسرقوا انتباهنا؟ ايه النظام العصبي اللي بيخلينا نرجع مرة ورا مرة لنفس التطبيقات مرة تانية؟ والإجابة اللي أكيد غشيتها من الحلقة يا صديقي العزيز هي الدوبامين. لكن المشكلة اللي أغلب الناس فاهمين إن الدوبامين ده هو هرمون السعادة، لكنه أخطر من كده بكتير. الدوبامين هو الهرمون اللي ممكن يخليك تطارد السعادة طول حياتك، وعمره ما يكون السبب المباشر في السعادة. خلينا دلوقتي نعمل لعبة بسيطة. أهم حاجة هتصلح تركيزك بشكل رهيب خلال اليوم: النوم ضد كتابة اليوميات، النوم يكسب. الرياضة ضد شرب مية كفاية، الرياضة تكسب. التعرض للشمس، تعلم مهارة جديدة، الشمس تكسب. التأمل، التواصل الاجتماعي الحقيقي، التأمل يكسب. المشي ضد القراية، المشي يكسب. جلسات العمل العميق تقلل المهام بتاعت اليوم، العمل العميق يكسب. تبعد التليفون عنك وقت الشغل أو المذاكرة، تحدد وقت للسوشيال ميديا، تبعد التليفون يكسب. تقلل ريلز وشورتس او تقفل الاشعارات، تقفل الاشعارات تكسب. النوم ضد الرياضه، الرياضه طبعا ممتازه للانتباه والوظائف، لكن نومك اما يتضرب كل حاجه تتضرب، نومك يكسب. الشمس ضد التامل، التامل حلو لتحسين الانتباه، بس الشمس بتظبط الساعه البيولوجيه اللي هتظبط النوم، الشمس تكسب. المشي، العمل العميق عن التركيز نفسه، العمل العميق يكسب. تبعد التليفون، تقفل الاشعارات. اما تبعد التليفون المصدر بتاع الاشعارات نفسه مش موجود، تبعد التليفون يكسب. النوم ضد الشمس، الشمس مهمة جدا لكن تأثيرها أصلا في تحسين جودة النوم، فالنوم يكسب. العمل العميق ضد إبعاد الهاتف، لو شلت التليفون ومفيش عمل عميق، العمل العميق يكسب. النوم ضد العمل العميق، النوم هو الأساس البيولوجي الصحي عشان تركز. العمل العميق انت بتركز مخك ومهاراتك انه يركز، فالأساس هو النوم. الحاجات دي كلها مفيدة، بس لو هنختار حاجة واحدة بس هتكون أهم حاجة لتحسين تركيزك، هتكون النوم بشكل صح. المحور التاني يا صديقي من الحلقة: الدوبامين مش هو هرمون السعادة. لو سألت أي شخص في الشارع هتكون الإجابة الفورية: أيوة عارفه هو هرمون السعادة. ويمكن تكون سمعتها عشرات المرات في فيديوهات على السوشيال ميديا أو في مقالات للتنمية البشرية ولا في بودكاستات، لكن دي واحدة من أكتر الأفكار المنتشرة فيها تبسيط زيادة عن اللزوم. لأن الدوبامين بمعادلة بسيطة لو هو هرمون السعادة، فطبيعي إن كل ما يزيد نكون أسعد أكتر، وكل ما يقل نبقى أتعس. لكن العلماء لما بدأوا يدرسوا الدوبامين بشكل أعمق خلال ال10 سنين اللي فاتوا، اكتشفوا إن الموضوع مختلف شويتين عن ده. ويمكن اللي بيتقال إن واحدة من أكبر الاكتشافات اللي حصلت في العصر الحديث في علم الأعصاب، أما العلماء اكتشفوا إن الدوبامين مش هو المسؤول الرئيسي عن السعادة، لكنه مسؤول عن الرغبة والسعي والتوقع والمطاردة. هتفهم قصدي أما يجي الجزء الدوبامين بالعلاقات. بس بمعنى أبسط، الدوبامين هو اللي يخليك تقوم من مكانك وتدور وتبحث عن الحاجة،
بس مش شرط خالص انه يخليك تتبسط بالحاجة اما توصل لها. وعشان نفهم الفكرة دي لازم نرجع شوية بالتاريخ. في الستينات والسبعينات في القرن اللي فات كان العلماء مقتنعين ان الدوبامين هو مادة المتعة في المخ، لكن مع الوقت بدأت تظهر نتائج غريبة جدا جوه التجارب. واحد من اهم العلماء اللي غيروا نظرتنا للدوبامين هو عالم الاعصاب كنت بريدج. الراجل ده كل ما تدور في الدوبامين لازم تلاقي له بصمة. الراجل ده كرس جزء كبير جدا من حياته يا صديقي بيدور على نظام المكافأة جوه المخ، وكان عنده سؤال بسيط جدا: هل الحاجة اللي بتولد عندنا الرغبة تجاه الأشياء بتخلينا عايزين الحاجة دي هي اللي بتخلينا نستمتع بيها في الآخر، ولا الموضوع مختلف؟ واللي اكتشفه كان حقيقي مفاجأة. في تجارب اتعملت على الحيوانات أما كانوا بيعطلوا الجزء المرتبط بالدوبامين، الحيوانات كانت بتبطل تسعى إنها تدور على الأكل، ما بتروحش تدور عليه، ما بتبذلش مجهود عشان توصل له. لكن لو حطيت لها الأكل مباشر في بقها هتفضل تستمتع بيه. يعني المتعة نفسها ما اختفتش، اللي اختفى هي الرغبة في الحصول عليه. ومن هنا ظهر مفهوم من أحدث وأهم المفاهيم في علم الأعصاب: الفرق بين wanting liking، الرغبة والاستمتاع. الرغبة حاجة والاستمتاع حاجة تانية خالص. ودي فكرة لو فهمتها كويس هتبدأ تبص لنفسك وللعادات بتاعتك وللحاجات اللي انت عايزها نظرة مختلفة. فكر في آخر مرة انت فتحت فيها انستجرام، هل انت كنت مستمتع وقتها ولا كنت تفتحه بشكل تلقائي؟ آخر مرة فتحت فيها تيك توك، هل استمتعت بكل الفيديوهات اللي شفتها ولا كنت مستني الفيديو اللي بعده وخلاص؟ آخر مرة فتحت فيها تلاجة بيتكو، هل فعلا كنت جعان ولا كنت بتدور على حاجة جديدة وخلاص؟ آخر مرة فتحت واتساب كان عندك سبب حقيقي ولا بتدور تشوف هل في رسالة جديدة جت ولا لأ؟ أغلبنا إن ما كانش كلنا بيعمل الحاجات دي بشكل يومي متكرر. وهنا بيظهر دور الدوبامين. الدوبامين مش بيقولك استمتع، الدوبامين بيقولك كمل، دور، يمكن المرة الجاية، يمكن الرسالة الجاية، يمكن الفيديو الجاي، يمكن المكافأة جاية. وده السبب انك ممكن تقعد ساعة كاملة بتقلب في الريلز وفي الاخر تحس انك ما استمتعتش اصلا، لان اللي كان شغال طول الوقت مش المتعة لكن التوقع. انت بس مستني حاجة تحصل. والفكرة دي اكدتها واحدة من اشهر التجارب في علم الاعصاب، واللي عمل التجربة دي عالم اسمه وولفرام شولتز. في التجربة القرد كان بيتعلم ان في اشارة معينة بتيجي قبل ما يشرب عصير، ففي البداية الدوبامين كان بيرتفع جدا لحظة وصول العصير، لكن بعد ما القرد اتعلم العلاقة بين الإشارة والمكافأة الدوبامين بطل يرتفع لحظة وصول العصير وبدأ يرتفع عند الإشارة اللي بتيجي قبل العصير. بمعنى إن المخ بقى مهتم بالتوقع أكتر من المكافأة. ودي نقطة مهمة جدا عشان تفهم حياتك. يعني أحيانا انتظار أو توقع حاجة بيحفز مخك أكتر بكتير من الحاجة نفسها. عشان كده ممكن تفضل مستني طول اليوم عشان رسالة من شخص معين، ولما الرسالة توصل فعلا ما تحسش بنفس الحماس اللي انت كنت حاسه قبل كده. عشان كده في ناس كتير بتستمتع بانها تفكر في السفر اكتر من السفر نفسه. انت نفسك ممكن تقضي اسابيع كتير جدا متحمس انك تشتري تليفون جديد، وبعد اسبوع من الشراء كل حاجة بترجع بشكل طبيعي. وده اللي يفهمك ان المخ مجنون بالتوقع. وفي الكتاب المشهور أمة الدوبامين الدكتورة أنا كاتبة الكتاب كانت بتشرح فكرة مهمة جدا: ان احنا مش عايشين في عصر المتعة فيه قليلة، بالعكس احنا عايشين في اكتر العصور في التاريخ مليانة متعة وتحفيز. فيديوهات لا نهائية، ألعاب لا نهائية، أكل بتجيبه من على التليفون بتاعك، موسيقى لا نهائية، محتوى لا نهائي. لكن الغريب إن الناس بتشتكي من الملل أكتر من أي وقت تاني في التاريخ. وده ليه؟ لأن المخ عنده خاصية اسمها هوميوستيزيس أو الاتزان. المخ بيحب التوازن، يعني لو رفعت مستوى التحفيز جدا المخ الناحية التانية هيعمل عكس ده. عشان كده أول حتة شوكولاتة أطعم بكتير من الحتة الخامسة، وأول حلقة في المسلسل أحلى بكتير من الحلقة ال50، وأول نجاح كبير في حياتك مختلف جدا عن النجاح رقم 20. وممكن أنا أقولك أول مليون مشاهدة أمتع بكتير من المليون رقم 10. المخ ببساطة بيتعود، والعلماء سموا ده هيدونيك أدابتيشن أو التكيف اللذي. يعني مهما كانت المكافأة عظيمة مع الوقت بتبقى عادية. وفي دراسات كلاسيكية موجودة من زمان في علم النفس كانت بتتعمل على الناس اللي كسبوا مبالغ ضخمة جدا في اليانصيب، بعد فترة بيرجعوا لنفس مستوى السعادة العادي بتاعهم، لأن ببساطة المخ بيتكيف. وده اللي بيفسر ان ممكن يكون في هدف انت بتسعى انك تحققه وتقول انا هبقى اسعد انسان اول ما اوصل له، واول ما توصل للهدف بتاعك بعد محاولات وتعب وشقة تكتشف انك مش بنفس مستوى السعادة اللي كنت متوقعه. وده لان اغلبنا فاهمين انه احنا عايزين متعة زيادة،
وإن المتعة دي هي اللي هتخلينا مبسوطين أكتر. لكن علم الأعصاب بيقول العكس، إن الإفراط في التحفيز ده ممكن يقلب بنتيجة عكسية. وكل ما زودت التحفيز باستمرار كل ما هتحتاج نسبة أكبر من التحفيز مع مرور الوقت عشان توصل لسعادة أكبر. وده بالظبط اللي هيخلينا نفهم بعد شوية التدخين والقمار والإباحية والعلاقات وقبلهم السوشيال ميديا. كل الحاجات دي بتلعب على نفس النظام العصبي. لكن قبل ما نتكلم عن الإدمان لازم نجاوب على سؤال مهم جدا. لو الدوبامين اللي بيحفزنا ده مش مسؤول عن السعادة، ليه بنرجع ونكرر نفس السلوك مرة تانية لدرجة توصلنا إننا مدمنين عليه؟ ليه المدخن بيشرب السيجارة رقم 20؟ وليه بنفتح الموبايل مرة تانية مع إننا لسه فاتحينه من دقيقتين؟ وليه عمالين نسحب في الريلز رغم إننا زهقنا؟ وليه أحيانا بنجري ورا حاجات فقدنا متعتها من زمان؟ والإجابة بكل بساطة إن المخ تحول من إنه بيدور على المتعة إنه بقى مبسوط بمطاردة المتعة. ودي اللحظة اللي بيبدأ فيها الإدمان الحقيقي. وده بالظبط اللي هنفهمه في المحور الجاي. ليه المدخن حتى لو مش بيستمتع بكل سجارة عمره ما بيقدر يبطلها؟ لو سألت أي مدخن بيشرب علبة سجاير كاملة في اليوم، هل أنت استمتعت بكل سجارة أنت شربتها النهاردة؟ غالبا هيضحك، ولو كان صريح مع نفسه هيقول لك لا. والحقيقة أغلب المدخنين مش بيستمتعوا بكل سجارة أصلا. في سجارة بتتشرب بسرعة قبل الشغل، وفي سجارة بتتشرب وقت الزحمة، وفي سجارة مع القهوة، وفي سجارة بعد الأكل، وسجارة وقت التوتر، وسجارة وانت قاعد مع صحابك، وسجارة وانت أصلا مش مركز انك بتشربها. ومع ده ملايين من البشر حوالين العالم كله بيفضلوا يدخنوا لسنين طويلة رغم ان جزء كبير جدا من السجاير اللي بيشربوها مش بتديهم نفس المتعة اللي كانت بتديها لهم قبل كده. طب لو المتعة مش موجودة، ليه صعب جدا ان المدخن ده يبطل سجاير؟ وده يفكرنا باللي قلناه من كام دقيقة، ان الدوبامين مش مسؤول عن المتعة، هو مسؤول عن الرغبة، مسؤول عن المطاردة، مسؤول عن انك تبقى عاوز الحاجة. ودي نقطة مهمة جدا في فهم الادمان كله. اغلبنا فاكرين يا صديقي ان المدمن ده مدمن عشان هو مستمتع بالحاجة اللي بيعملها، لكن علماء الاعصاب اللي هقول لك وجهة نظرهم دلوقتي اكتشفوا ان المدمن ده بيكمل رغم ان مستوى الاستمتاع بتاعه بقى اقل بكتير من قبل كده. كنت بريدج اللي غير مفهومنا عن الدوبامين بيقول ان انظمة الرغبة والمتعة مش دايما شغالة بنفس القوة. يعني ممكن الرغبة تزيد بس المتعة تفضل نفسها او تقل مع الوقت. ووصف العلاقة دي هي الحالة اللي موجودة جوه الادمان. الشخص بيكون عايز الحاجة اكتر واكتر رغم انه مش مستمتع بيها او استمتاعه بيها بيقل مع الوقت. اول سيجاره في حياه اي مدخن غالبا مش بيبقى فيها اي متعه اصلا، كحه ودوخه وطعم غريب. لكن النيكوتين اللي في السجاير عنده قدره غريبه على انه يخطف نظام المكافاه جوه مخك. بعد ما يدخل الجسم في خلال ثواني يوصل للمخ ويبدا ينشط مستقبلات معينه مرتبطه بحاجه اسمها الاسيتايل كولين، وده في لحظتها يفرز كميات من الدوبامين في مناطق مهمة جدا جوه نظام المكافأة في مخك. وبعدها المخ يسجل الحدث ده على انه شيء مهم جدا يستحق اننا نكرره. المشكلة في اللي بيحصل بعد المرة 50 100 1000 10000. في مراجعات علمية منشورة على مدار عشرات السنين متعلقة بالحتة دي، وهي ان النيكوتين من اكتر المواد اللي بتبني روابط شرطية داخل المخ. ودي حتة حلوة قوي يا صديقي، استمتع بيها. يعني المخ مش بيربط الدوبامين بالسيجارة بس، المخ بيبدأ يربطه بكل حاجة حوالين السيجارة: القهوة، الشغل، الفسحة، العربية، قعدة الصحاب، بعد الأكل، أول ما يتوتر أو يتضايق، قبل النوم، أول ما يصحى. كل موقف من دول مع الوقت بيتحول لإشارة، والإشارات في علم الأعصاب بنسميها كيوز. مع كل كيو يبدأ المخ يشغل دايرة المكافأة حتى لو السيجارة نفسها لسه ما وصلتش للبق. وفي دراسات اتعملت باستخدام أشعة الرنين المغناطيسي على المخ عند المدخنين، الباحثين لقوا إن مجرد إن هم يشوفوا علبة السجاير أو يفتحوا علبة السيجارة أو يشوفوا ناس بتدخن قدامهم، كل ده بينشط أجزاء من دوائر المكافأة في المخ قبل ما يشوف النيكوتين. يعني المخ يبدأ يفرز استجابة قبل حتى ما يوصل له نيكوتين. وده اللي بيفسر ممكن شخص يقعد 6 شهور مبطل سجاير وبعد كده يفتكر موقف معين كان بيشرب فيه سجاير، قعدة صحاب، يشوف واحد قدامه بيدخن فتحصل له رغبة قوية جدا جدا انه يشرب سيجارة دلوقتي رغم انه من 5 دقايق كان تمام وبقاله 6 شهور مبطل. والموضوع مش كله ضعف إرادة قد ان المخ مليان مئات بل آلاف من الروابط العصبية اللي اتكونت في كل مرة الشخص ده بيشرب فيها سجاير. كل سيجارة كانت بتعلم المخ درس جديد. القهوة مرتبطة بالنيكوتين والراحة مرتبطة بالنيكوتين، شبكة من الروابط والإشارات. ومع الوقت بتكبر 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 لحد ما بتصعب جدا انك تبعد عنها.
كأن المدخن مش بيدمن السيجارة بس، لكن بيدمن الحياة اللي حوالين السيجارة. عشان اما بتسحب السيجارة من حياته بتكتشف ان السيجارة كان مبني عليها عشرات من المواقف اللي بتحصل كل يوم. لكن في حاجة أخطر كمان. في البداية المدخن بيشرب سيجارة عشان يحس حاجة، بس مع الوقت بيشرب سيجارة عشان يتجنب الشعور بحاجة. ودي نقطة فارقة جدا. عشان في أول الطريق السيجارة بتديك إحساس اللي هو راحة، اطمئنان، استرخاء. لكن بعد سنين الوضع بيكون اتغير. النيكوتين لما يقل في الجسم الشخص يبدأ يحس بعدم راحة، توتر بسيط، عدم تركيز، فبيشرب سيجارة فيختفي الإحساس السيء، فيفهم إن السيجارة هي اللي خلته أحسن. لكن في الحقيقة السيجارة شالت المشكلة اللي هي كانت السبب فيها بسبب تأثير النيكوتين. ودي واحدة من أهم الأفكار اللي بتشرحها أبحاث علم الأعصاب الحديثة، إن الشخص مع الوقت مش بيبقى بيجري ناحية المكافأة، لكن بيجري يهرب من الآثار بتاعة الانسحاب. وده اللي بيسموه نيجاتيف رينفورسمنت، يعني التعزيز المرتبط بالأشياء السلبية. هو خايف يحصل له الآثار بتاعة الانسحاب من توتر وعصبية وضيق وعدم ارتياح وعدم تركيز، فبيجري يشرب سيجارة مقتنع يا صديقي إن هي السيجارة دي مش هتخليه يحس بكل اللي كان بيحسه ده. وده اللي بيخلي إن مع الوقت الإقلاع عن السجاير بيكون صعب. وده اللي بيخلي التدخين، وخلانا نجيبه في الحلقه نموذج كأننا حطينا عليه عدسه مكبره يفهمك ازاي الادمان بيحصل جوه المخ. لانه نفس النظام اللي في المخ ودوائر المكافاه اللي بيخلي الشخص يدخن، هو ده نفس النظام اللي بيخلينا ندمن على تيك توك وانستجرام. هو نفسه النظام اللي بيخليك تفتح التليفون بتاعك بلا هدف كل 5 دقايق. وعشان كده ما تبص بعد كده المدخن ما تقولش هو ازاي بيعمل كده، لكن قول ازاي مخه اتعلم يربط كل حاجه في حياته بانه بيدخن. عشان اللحظه اللي مخك بيربط فيها دوائر الدوبامين بحاجه بتتكرر كل يوم لسنوات، هنا بقى بيبدا الادمان الحقيقي. وده اللي هيودينا لواحده من اقوى الامثله اللي حصلت في الجيل بتاعنا احنا برضه، واللي ما تعرضلوش اي جيل قبل كده، وهي الاباحيه. حاجه موجوده في جيب اي شخص عنده انترنت. عشان النيكوتين لو في السجاير قدر يسيطر على حياه الانسان وهو ماده كيميائيه واحده، فالإنترنت قدر يوصل لنفس الحاجة لكن من نظام أخطر بكتير، وهي الإباحية. خلينا دلوقتي ناخد وقت ونعمل لعبة. أسوأ عادة تدمر تركيزك وتخطف الدوبامين. الوجبات السريعة ضد السهر المزمن. السهر المزمن يكسب. قلة الحركة ضد الإشعارات المستمرة. الإشعارات تكسب. القمار ضد المسلسلات الطويلة. القمار يكسب. الألعاب لساعات طويلة ولا السوشيال ميديا؟ السوشيال ميديا تكسب. التدخين ضد إنك تعدد في المهام بتاعتك. اكيد التدخين يكسب. الاباحيه ضد انك تشتري بشراهه بشكل لا منطقي. الاباحيه تكسب. تاخد كافيين بشكل مستمر ولا تتابع كل اخبار اليوم؟ تتابع كل اخبار اليوم يكسب. الحرمان من النوم، الريلز والشورتس. الحرمان من النوم يكسب. السهر المزمن ضد الاشعارات المستمره. الاشعارات بتشتتك لكن السهر بيدمر الانتباه والذاكره. السهر يكسب. القمار ضد السوشيال ميديا. القمار خطر جدا بس على فرض. السوشيال ميديا بتأثر على مليارات من البشر. السوشيال ميديا تكسب. التدخين ضد الإباحية. التدخين مدمر صحيا جدا وبيجيب سرطان، مش كلامه خلاص، لكن على خطف الانتباه والتركيز الإباحية تكسب. الأخبار طول اليوم، الحرمان من النوم. الأخبار هتشتتك لكن أكيد الحرمان من النوم يكسب. السهر المزمن ضد السوشيال ميديا. هنا تبدأ الحرب بقى. السوشيال ميديا ممكن تخليك تنام متأخر، لكن السهر المزمن هيدمر كل حاجة، انتباهك وتركيزك وطاقتك. السهر المزمن يكسب. الإباحية ضد الحرمان من النوم. الإباحية بتبهدل نظام المكافأة في دماغك، لكن الحرمان من النوم هيأثر على قراراتك ومزاجك وقوة تعلمك أو شغلك. الحرمان من النوم يكسب. السهر المزمن ضد الحرمان من النوم. هما تقريبا نفس الوحش بس بدرجتين مختلفين. يعني السهر المزمن هو السبب، الحرمان من النوم هي النتيجة. عشان كده هندمجهم في حاجة واحدة. أسوأ عادة تدمر تركيزك والدوبامين بتاعك هي النوم السيء المزمن. هيقلل الانتباه، يبوظ قراراتك، قدرتك على التعلم، يبوظ مزاجك، ويزود حتى سعراتك ورغبتك انك تبوظ في الاكل. فالمحور الجديد من الحلقه الاباحيه والدوبامين. ليه الانسان بيدمن اباحيه وعمره ما بيعرف يبطلها؟ لو رجعنا بالزمن 200 سنه بس، لا 100 سنه بس، وسالنا اي شخص كان عايش وقتها ايه عدد الاشخاص اللي انت ممكن تشوفهم في حياتك اليوميه؟ عدد الوشوش الجديده اللي انت ممكن تقابلها في اليوم؟ كم عدد المثيرات الجنسيه اللي ممكن تتعرض لها؟ الاجابه هتكون محدوده جدا في الغالب، لان الانسان طول التاريخ كان عايش دايما في مجموعات صغيره وبيتعامل مع عدد محدود من البني ادمين، وبالتالي عدد محدود برضه من الفرص والمثيرات. لكن يا صديقي لاول مره في تاريخ البشريه بقى ممكن شخص قاعد لوحده في اوضته يوصل خلال دقايق لكميه من الصور والفيديوهات والتنوع البصري اكبر من اللي كان ممكن شخص
زمان يشوفه في حياته كلها. وده خلينا نسأل سؤال مهم جدا: ليه أصلا المخ بينجذب للحاجات الجديدة؟ على مدار الآلاف من السنين اللي فاتت كان الحاجة الجديدة في الغالب شيء مفيد. يعني إنسان الغابة ده الحاجة الجديدة بالنسبة له مصدر أكل جديد، مصدر شرب جديد، مصدر أمان أو سكن جديد، شريك ممكن يزود فرص إنه يخلد اسمه شويتين أو ينقل اسمه أو جيناته للأجيال اللي بعد كده. عشان كده المخ اتطور وبقى عنده حساسية لكل شيء جديد ومختلف، وده اللي العلماء بيسموه حب البحث عن الأشياء الجديدة. ودي مش صفة سيئة، بالعكس دي صفة هي السبب الرئيسي اللي خلت الإنسان يتعلم ويطور ويستكشف ويبني حضارة. لكن زي أي نظام في الجسم، كل ما يتعرض للحاجة بشكل أوفر بكتير من احتياجاته، هنا بتبدأ المشكلة. في التسعينات وبداية الألفينات بدأت دراسات في علم الأعصاب بقيادة وولفرام شولتز اللي جبت سيرته من شوية، بتوضح زي ما قال إن الدوبامين بيستجيب للشيء غير المتوقع والمفاجأة والأشياء الجديدة، والمخ بطبيعته بيحب الحاجات الجديدة. المشكلة إن الإنترنت حول الأشياء الجديدة من شيء حلو ولا متوقع ومحدود إلى شيء لا نهائي مستمر. كل ضغطة مشهد جديد، كل ثانية وش جديد، كل سحبة ممكن يكون محتوى مختلف تماما. لأول مرة في التاريخ الإنسان بقى عنده القدرة يوصل لأشياء لا نهائية جديدة عمره ما تعرض لها في حياته. وهنا لازم نفرق بين حاجة مهمة جدا: إن العلم ما بيقولش إن أي شخص هيتعرض لمحتوى إباحي هيكون مدمن، وما بيقولش إن كل الناس بتتأثر بنفس الطريقة. لكن خلال آخر 15 ل 25 سنة ظهرت دراسات جديدة بتحاول تفهم تأثير التعرض المتكرر للمحتوى الإباحي على دوائر المكافأة ونظام المخ. والدراسات دي لقت ارتباطات ما بين الاستخدام المتكرر للمحتوى ده وزيادة الاندفاعية وصعوبة التحكم في السلوك. الأشخاص اللي بنشوفهم ممكن يعملوا كده في وسيلة مواصلات، أو ممكن يبقى عنده شغف غير مبرر إنه يجرب الحاجات اللي بيشوفها بدون أي منطق أو وعي، كله تحت تأثير نفس الشعور اللي بيتكرر معاه يمكن من سنين عاشها. وبرضه لقت بعض مشكلات متعلقة بالتركيز والدافع اللي بيحرك البني آدمين. لكن الحاجة اللي أغلب الباحثين متفقين عليها، ويمكن اتكررت في سياقات مختلفة في الحلقة بتاعتنا، إن وجود أشياء جديدة بتعتبر من أقوى المحفزات للدوبامين. تخيل أكلة بتحبها، أول شعور حسيته أما أكلت الأكلة دي خطير. كل مرة بتاكل فيها نفس الأكلة وهي حاجة طيبة ومفيهاش أي شيء سلبي، الشعور بيبقى أقل، زي ما قلنا اللي هو الهيدونيك أدابتيشن أو التكيف اللذي. مخك بيحب الاتزان وبيتعود، بيمل، دي طبيعتنا. لكن تخيل لو كل يوم بقت أكلة مختلفة لذيذة، التحفيز هيستمر لفترة أطول، الانبساط هيتكرر بأشكال مختلفة. وده نفس المبدأ اللي بيحصل مع التنوع البصري في الإباحية. المخ يا صديقي بينجذب للتغيير والاحتمالات وجود حاجة مختلفة بعد ثواني، وده اللي بينطبق بشكل مباشر على الإباحية. ونفس الآلية دي موجودة في السوشيال ميديا وفي القمار وفي الألعاب الإلكترونية اللي بتخليك تروح للإدمان. جرعات عالية ومتكررة من التحفيز بتوصلك إن السؤال الحقيقي مش بيبقى حوالين هل الشيء ده ممتع، لكن هل الشيء ده بقى المصدر الرئيسي للدوبامين في حياتك. مطاردة، بحث مستمر، مستني حاجة جديدة، حاجة مختلفة، حاجة متنوعة. نفس النمط اللي اتسحبت بيه أول مرة بيفضل يسحبك في كل مرة، فدماغك بقت غرقانة ومتعودة على السيستم ده من طريقة الحصول على الدوبامين. وده اللي بيخلي رابط الاتصال بالإباحية صعب جدا أي حاجة تانية أو أي محفز تاني يوصل له حواليك. وده اللي بيخلي مدمن الإباحية بيبقى صعب جدا إنه يبطل. وده بالظبط اللي فهمته الشركات التكنولوجيا من بدري جدا. فهمت إن هدفها مش إنها تخليك سعيد، هدفها إنها تخليك ترجع مرة كمان. والمحور الخامس من الحلقة: كيف تصنع الشركات الإدمان. إزاي الشركات دي بتخليك مدمن على المنصات بتاعتها. لو سألت أي شخص تفتكر إيه الهدف من وجود الانستجرام أو التيك توك، غالبا هيقول لك إنهم يسلوني، إنهم يخلوني أشوف محتوى، وده جزء من الحقيقة أكيد ما نقدرش ننكره. لكن يا صديقي، لو سألت مستثمر في واحدة من الشركات التكنولوجية الحديثة، أو سألت واحد من مديرين الإنتاج في واحدة من شركات الإنتاج، الإجابة هتكون مختلفة شوية. لأن في النهاية أي شركة تكنولوجيا من النوع ده عايشة على الإعلانات أو على وقت المستخدم، عندها هدف واضح وبسيط: إنها تخليك تقعد أطول فترة ممكن. ومش شرط لأنهم أشرار، هم أشرار، بس مش شرط دلوقتي في السياق ده إنهم أشرار، بس إن كل دقيقة إضافية ببساطة اضربها في عدد إكس ملايين من البشر قاعدين على المنصة أو التطبيق، شوف هتترجم معاهم فلوس قد إيه.
واحنا اساسا دايرين كلنا في عالم رأسمالي هدفه الوحيد او الاساسي في احسن النوايا هو الفلوس. لكن السؤال المهم برضو، هما ازاي بيخلوك تقعد؟ هل الموضوع مجرد محتوى كويس؟ ومحتوى كويس مش مقصود بيها محتوى مفيد، لا، محتوى معمول كويس ايا كان النيش بتاعه او في اي فيلد. الحقيقه لا، لان لو كان المحتوى لوحده كفايه ما كانش فيه الاف المهندسين وعلماء البيانات واطباء حتى نفسيين شغالين جوه الشركات دي. الواقع ان الشركات دي عندهم اقسام مخصصه للتحليل النفسي لفهم السلوك البشري وتنبؤ انت نفسك وانت قاعد ايه الخطوه اللي جايه اللي هتعملها حتى لو بشكل غير واعي. وفي كتاب هوكد بيوضح ازاي التطبيقات دي مبنيه على فهم عميق للعادات البشريه، وازاي هي ممكن تحول من اداه انت بتستخدمها لعادة هي اللي بتستخدمك. واحدة من الأفكار اللي بيعتمدوا عليها اسمها variable rewards أو المكافآت المتغيرة. عالم أبحاث شهير اسمه سكينر عمل تجارب على الحمام والفئران، وكان بيدي الحيوانات مكافآت بطرق مختلفة. أحيانا يخليهم يضغطوا على زرار فيجي لهم أكل، أحيانا المكافأة تيجي بشكل عشوائي وغير متوقع والنتيجة كانت صادمة. الحيوانات يا صديقي كانت بتضغط على الزرار مرات أكتر أما المكافأة تكون غير مضمونة، لأن المخ بيعشق الاحتمال، بيعشق فكرة إن المكافأة ممكن تيجي دلوقتي أو بعد شوية، وده بالظبط اللي بيشغل الدوبامين. عشان كده في مكان القمار الناس مش مدمنة الفوز، كلهم بيخسروا أصلا. الناس مدمنة احتمالية الفوز. لو كنت عارف إنك هتكسب كل مرة أو هتخسر كل مرة ما كنتش هتكرر اللي بتعمله، السحر هيختفي. لكن لما ما تبقاش عارف النتيجة المخ بيدخل في حالة ترقب مستمرة، انا مش عارف ايه اللي هيحصل. ودي نفس الفكره اللي بيشتغل بيها انستجرام وتيك توك ويوتيوب. كل مره ممكن تسحب الشاشه ممكن يجيلك فيديو يقتلك ضحك، ممكن تلاقي معلومه مهمه تفيدك، ممكن تلاقي رساله، وممكن ما تلاقيش اي حاجه. لكن لانك مش عارف ده هو اللي بيخليك تكمل. وده تحس تشبيه مبالغ فيه شويه، لكن يا صديقي عدد من الباحثين في مجال السلوك الرقمي كانوا بيوصفوا ان السكرول ده او السكرولينج على السوشيال ميديا اقرب سلوك حديث شبه السلوك اللي موجود من مئات السنين في القمار. عشان كده الشركات مش بتقولك مين اللي بعتلك الإشعار بالتفصيل، كتير من الإشعارات بتبقى فيها سنة غموض قاصدين يعملوا كده، والفضول ده هو اللي بيخلق التوقع، يزود دوبامين، يخليك تجري تفتح التطبيق وهكذا. عشان معتمدين إضافة لده على حتة في علم النفس المعرفي اسمها فجوة المعلومات. أما درسوا يا صديقي لقوا إنه فجوة المعلومات أو الانفورميشن جاب أما يكون جزء من المعلومة ناقص، ده بيولد عندك رغبة وفضول إنك تروح تكتشف الزيادة، فيزودوا دافع إضافي إنك تروح تفتح بسرعة وتشوف مين اللي عمل إعجاب أو بعت رسالة أو جالك منه الإشعار ده. لكن أخطر اختراع في تاريخ السوشيال ميديا هو الانفينيت سكرولينج، التمرير اللانهائي للفيديوهات. قبل الإنترنت خالص كان لكل حاجة نهاية طبيعية. هتخلص الجورنال، هتخلص المجلة، التلفزيون نفسه كان بيقفل في ساعة معينة. لكن النهاردة مفيش نهاية، هتفضل تسحب وتسكرول إلى ما لا نهاية. مفيش لحظة واضحة كده المخ هيقولك خلاص كفاية أنا اكتفيت. في مهندس اسمه إيزا راسكن، هو ده واحد من الناس اللي اشتغلت على التمرير اللانهائي اللي ظهر في تطبيقات السوشيال ميديا. كان بيشرح ازاي التصميمات الرقمية الحديثة دي بقت قادرة تستغل نقاط ضعفك، وانهم صمموا تطبيقات السوشيال ميديا ان كل مرة تسحب الشاشة مخك بيتعامل معاها على انها محاولة جديدة انه ياخد مكافأة. يجوا بقى ناس من جامعة هارفارد يكتشفوا مع دراسة عملوها ان التفكير في النفس ومشاركة المعلومات الشخصية على السوشيال ميديا بتنشط دوائر معينة موجودة في نظام المكافأة جوه دماغك. ده اللي بيخلي اللايك والكومنت والشير اللي حد بيعمله لك بيكون ليه تأثير في نفسك اكبر بكتير من انه من حقيقته اصلا، ان دي مجرد ازرار وهمية مش موجودة ملهاش حقيقة، والناس دي مش معجبين اصلا باللي انت بتعمله بشكل حقيقي او واقعي. بس لان نفسنا مخلوقة على انها تحاول تكسب اهتمام من اللي حواليها، مكانتنا الاجتماعية مهمة، اراء الناس فينا مهمة، فالسوشيال ميديا قدرت تحول الاحتياج الانساني ده لنظام مكافأة ممكن يشتغل في ال 24 ساعة ومش هيقول لا. ولان الشركات دي عندها مليارات من المستخدمين فهي بتختبر كل حاجة تقريبا، حجم الخط، مكان الاشعار، لون اللايك، توقيت الرسالة، شكل التفاعل. في كل ثانية تجارب بتحصل على ملايين من البشر يشوفوا رد فعل الناس عليها ويصمموا بحيث الناس تقعد اكتر واكتر على المنصة بتاعتهم. لكن اخطر نقطة في الموضوع كله ان الشركات دي مش محتاجة تخليك سعيد يا صديقي، مش محتاجة انك تستمتع بكل دقيقة بتقضيها على البرنامج، هي محتاجة بس انك تفضل موجود. عشان كده بعد ساعة او ساعتين من الريلز
والفيديوهات العشوائية كتير مننا بيحس بعدم رضا أصلا عن نفسه، وإن وقتها ضاع وكانت ممكن تستغله في حاجة مفيدة، لكن بترجع تاني يوم عادي خالص وتضيع نفس الوقت في السكرولينج، عشان اللي بيتم استهدافه أصلا من الأول مش سعادتك، ده نظام المكافأة جوه دماغك. هنرتب أسوأ حاجات تدمر الدوبامين بتاعك والتركيز، وهنختار من ال 16 حاجة دول. هنحط في أقل حاجة خالص هي قلة الحركة، طبعا مضرة جدا، بس لو على الانتباه والتركيز والدوبامين فهي أقل حاجة. التأثير المتوسط، أول حاجة هنحطها فيه الأكل السريع، السكر والملح والدهن ده بيبوظ نظام المكافأة في دماغك. هنحط كمان هنا إنك تشرب قهوة متأخر، لأن ده بيأثر على النوم، والنوم اخطر حاجه تبوظ كل سيستم الدوبامين في دماغك. وهنحط معاهم هنا التسوق المفرط، تشتري اي حاجه ملهاش لازمه وخلاص. هنا بقى هنحط الحاجات اللي ليها ضرر حقيقي بس اقل من غيره. اول حاجه هنحطها هنا ادمان الالعاب، تاني حاجه التمرير اللانهائي، تالت حاجة هنحطها هنا الإشعارات المستمرة. كل إشعار ده بيوصل لدماغك فيه مكافأة جديدة، بيخلي دماغك تدمن على حاجات غريبة. هنحط هنا كمان تعدد المهام، عشان ده مع الوقت بيدمر التركيز العميق. وهنحط هنا كمان متابعة الأخبار اليومية بشكل مستمر، لا أنت هتغير حاجة وبتستنزف مخك بدون أي فايدة. وصلنا بقى هنا عند خطير جدا، أول حاجة هنحطها الريلز والشورتس، ده أخطر منتج رقمي كده عشان يدمر الانتباه والتركيز. 2 السوشيال ميديا، المقارنة والإشعارات سيئين جدا. هنحط هنا كمان التدخين والنيكوتين، من أسرع الحاجات اللي بتوصل للمخ ومن أصعب وأسوأ الحاجات في إدمانها. هنحط هنا كمان السهر المزمن، أسوأ حاجة بتدمر الأداء العقلي والكوجنيتيف فانكشنز أو الوظائف المعرفية، اللي هو التركيز والانتباه والطاقة والشغل والدراسة والمذاكرة. الحرمان من النوم، أخطر 3 على الإطلاق. 1 الحرمان من النوم، ده بيضرب كل أنظمة المخ مرة واحدة، التركيز والذاكرة والتحكم في النفس والتحكم في القرارات والمزاج والحماس والدافع، بيدمر حياتك. 2 القمار، المخ بيقعد يطارد فيه احتمال انه يفوز وعمره ما بيفوز، دمرت ناس في التاريخ. 3 الإباحية، دوبامين عالي، مكافأة متغيرة كل شوية، وإدمان زي الزفت. لو انت هترتب دول قولي في الكومنتات شايف ايه أسوأ حاجة فيهم. وطبيعي بما اننا هنتكلم عن الدوبامين فلازم نتكلم عن الدوبامين والعلاقات. ليه بنقع في الحب، وليه بنتعلق، وليه بنشتاق للناس اللي بنحبها؟ ولا هو ما حصلش لبس ودخلنا على البودكاست بتاع أسامة منير، بس احنا هنتكلم برضو بشكل علمي شوية. فاكر أول أيام الحب لما كنت تفتح تليفونك عشرات المرات خلال اليوم عشان تتأكد بس إنه ما بعتش رسالة وهتفوتك، ولما دقيقة انتظار واحدة كانت أطول من ساعة، ولما مكالمة بالليل كانت كفاية إنك تخليك تنام مبسوط؟ فاكر لما كنت بتحفظ تفاصيل ما كنتش بتحفظها لحد، ميعاد نومه، أكله المفضل، الكلام اللي بيضحكه، الحاجات اللي بتزعله، كأن العالم كله فجأة بقى أهدى، وفي وسط مليارات البشر بقى في شخص واحد بس ليه معنى مختلف. وده يمكن اللي بيخلينا نفتكر البدايات دايما بحنين، مش لأنها كانت كاملة، لكن عشان كان أول مرة نحس إن وجود شخص واحد ممكن يغير شكل يومنا كله. علماء الأعصاب لقوا إن الحب والعلاقات الإنسانية هي من أقوى المحفزات الطبيعية لنظام المكافأة والدوبامين جوه دماغك. دراسة مشهورة لعالمة الأعصاب هيلين فيشر استخدمت تصوير المخ على أشخاص واقعين في الحب، ولقت نشاط كبير في أجزاء من المخ المخصوصة بإفراز الدوبامين. الحب شعور رومانسي، بس كمان حالة عصبية مرتبطة بالدافع والتغيير والسعي. لكن المفاجأة إن الدوبامين مش هو اللي بيخليك تحب الشخص، لكنه بيخليك تسعى إنك توصل للشخص. عشان الدوبامين مش مادة أنا عاوز أستمتع، بس مادة أنا عاوز الحاجة دي. الدوبامين المحرك الرئيسي للمطاردة. عشان كده أول مراحل العلاقات غالبا بتكون مليانة حماس وتفكير وترقب للرسائل وانتظار للمكالمات، عشان المخ بيعشق حالة المطاردة دي. بس ليه رسالة واحدة من شخص بتحبه ممكن تقلب يومك؟ لأن العلاقات شغالة بمبدأ المكافأة المتغيرة، مرة الشخص يرد بسرعة، مرة يتأخر، مرة يدي اهتمام، مرة يكون مشغول، والمخ بيعشق عدم اليقين. وبعض الباحثين بيشبهوا بدايات العلاقات إنها من أقوى المحفزات الطبيعية للدوبامين عند الإنسان. أصل يا صديقي أنت عمال تسأل هل هيحبني؟ هل هتحبني؟ هل هترفضني؟ هل هنكون فعلا مع بعض؟ كل ده بيشغل نظام التوقع، والتوقع ده هو البنزين اللي بيشغل العربية، هو البنزين المفضل لصديقنا الدوبامين. طب ليه بعد فترة الشغف بيخلص في العلاقات؟ الشغف بيخلص مع الناس اللي بنحبهم. في البداية كل رسالة جديدة، كل مقابلة، كل مكالمة، كل حاجة فيها عنصر المفاجأة. لكن مع الوقت بيحصل شيء اسمه التكيف، المخ بيتعود، وده طبيعي، مش معناه ان الحب اختفى. لكن بعد كده بتدخل مواد تانية زي الأوكسيتوسين مرتبطة بالأمان، بالارتباط،
بالثقة في الشخص اللي معاك. وده اللي بيخلي ناس كتير للأسف تفهم ان العلاقة انتهت لمجرد ان الشعور المجنون انتهى. الشعور المجنون اللي كان في اول شهر خلص، لكن الحقيقة وقتها المخ بيكون اتنقل من مرحلة المطاردة بتاعت الدوبامين المستمر لمرحلة مستقرة أكتر، وهي الارتباط والأمان والثقة. لكن أخطر مشكلة في عصر السوشيال ميديا والعلاقات إن ناس كتير بقت مدمنة شعور البداية، مش الشخص، لا، شعور البداية، شعور الرسالة الأولى، الإعجاب الأول، التعارف الجديد، شعور المطاردة اللي المحرك الرئيسي المشترك ما بين العلاقات في بدايتها والسوشيال ميديا الدوبامين. ولما العلاقة تدخل مرحلة الاستقرار يفتكروا إن المشاعر اختفت، فيبدأوا يدوروا على دوبامين جديد وشخص جديد ودايرة جديدة، ويكرروا نفس الدوائر. اهو انت امسك الشخص اللي عمال يلف ده وقول له اهدى، ربنا يسترك، بطل تلعب ببنات الناس، بطل تخلي الدوبامين بتاعك يلعب بيك. طب ليه الانفصال عن الناس اللي بنحبهم مؤلم جدا؟ لان يا صديقي المخ مش بيفقد الشخص بس، المخ بيفقد مصدر كبير من المكافآت والتوقعات والعادات اليومية اللي كانت حوالين الشخص ده. عشان كده بعض الدراسات الحديثة صورت المخ في حالة الانفصال، والبديهي انها لقت نشاط في مناطق مرتبطة بالألم العاطفي. بس احيانا الانسان مش بيبقى مشتاق للشخص اللي انفصل عنه، هو للدوبامين اللي مرتبط بيه، للرسائل والمكالمات والعادات اللي حواليه، للوجود المستمر اللي كان موجود فيه. فبأسأل نفسك كويس، هل انت مشتاق فعلا للشخص ده ولا للدوبامين اللي كان بيجي من وراه؟ المحور اللي بعد كده يا صديقي واللي لازم نتكلم عليه بشكل مفصل هو صيام الدوبامين. خلال اخر كام سنة واحدة من اشهر الكلمات اللي منتشرة على الانترنت كلها، في التيك توكس، في الريلز، في البودكاستات، دوبامين ديتوكس او صيام الدوبامين. فجأة بقى في ناس تطلع تقول لك اقفل موبايلك كام يوم، ناس تانية تقول لك ما تتكلمش مع حد، ناس بتقول لك اقعد في اوضه فاضيه، وناس تقول لك اتجنن، امنع موسيقى وقهوه والعاب وسوشيال ميديا وفي الاخر هتتبسط. وناس بدأت تتعامل مع الدوبامين على انه عدو. لكن هنا لازم نقف شويه، خلينا نقول شويه حقائق، واولهم ممكن تكون مفاجاه، انك مفيش حاجه اسمها تقدر تصوم عن الدوبامين نهائيا. الدوبامين مش تطبيق على تليفونك تقدر تقفله، ومش سم في جسمك تاخد له ترياق عشان يخف. الدوبامين ده واحد من اهم النواقل العصبيه اللي موجوده في جسم الانسان. الدوبامين لو اختفى انت مش هتفقد القدره على انك تقعد على السوشيال ميديا، انت هتفقد القدره على التحفيز والسعي والحركه وانك تتبسط. في امراض زي باركنسونز ديزيز جزء كبير من اعراضها مرتبط بانخفاض الدوبامين، وتلاقي اصحاب المرض ده هاديين ومنعزلين وما عندهمش لا طاقه لا الحركه ولا انهم يسعوا او يتحركوا او يسعوا للانبساط. فالمشكله عمرها ما كانت في وجود الدوبامين، المشكله هي الطريقه اللي احنا بنحفز بيها نظام الدوبامين اللي موجود جوه دماغنا. في الاصل فكره الدوبامين ديتوكس دي مرتبطه بعالم اسمه كاميرون سيبا، والراجل ده بعد ما الكلمه انتشرت واشتهرت وبقت ترندات اليوتيوب العالمي والعربي، طلع قال للناس اساءت فهم مصطلح دوبامين ديتوكس او صيام الدوبامين. هو ما كانش يقصد اننا نوقف افراز الدوبامين، لان اي حد درس خلفيه علميه هيبقى عارف ان ده شيء مستحيل، لكن يقصد اننا نقلل السلوكيات الاندفاعيه والعادات الغلط والانماط اللي احنا بقى عايشين بيها حياتنا، اللي خلت نظام الدوبامين يتحول زي ما هو اتخلق، يحاول يخلينا نسعى ناحيه الانبساط وناحيه اننا نشتغل وندخل علاقات ونخوض تجارب مختلفه بشكل يأثر على حياتنا بشكل إيجابي، لأنه بقى تحول بسبب الشركات اللي استخدمته ضدنا وبسبب تسليمنا للأنماط في أوقات كتير، إنه بقى بيقربنا أكتر للسلوكيات الإدمانية والضياع الوقت وللتفاهة، وإنه في الآخر بقى أشبه بعدو لينا بدل ما هو في أصله مخلوق عشان يفيدنا وعشان يزقنا للاتجاه الصح. لو بصيت على يومك دلوقتي ماشي ازاي هتلاقيه بيبدأ بتحفيز، زي ما احنا بدأنا خالص الحلقة. شوف بقى من كام دقيقة اول ما تصحى من النوم بتبدا يومك بتحفيز بانك بتفتح التليفون بتاعك وتسكرول عليه، وتنهي يومك بتحفيز اشعارات واتساب انستجرام قهوه يوتيوب موسيقى ريلز، وقبل ما تنام لازم تقعد تسكرول شويه. مفيش تقريبا لحظه فراغ حقيقيه، مفيش لحظه يا صديقي انت بتقعد فيها مع افكارك لوحدكم. لدرجه ان في واحده من الدراسات المشهوره اتعملت على مجموعه من البشر، لقوا ان جروب منهم فضل انه ياخد صدمات كهربية حقيقية على انه يقعد مع افكاره لوحده فترة من الزمن. بس المشكلة ان الفراغ ده ليه وظيفة والملل مهم. في كتاب اللي اتذكر من شوية ستولين فوكس بيتكلم يوهان هاري ان التركيز محتاج حقيقي مساحة، محتاج فترات ما يحصلش فيها تحفيز مستمر، لان المخ بتاعنا مش مصمم يا صديقي على انه آلة. المخ محتاج لحظات هدوء يعالج فيها المعلومات ويحسن فيها الانتباه ويحسن فيها من طاقاته وامكاناته ويستريح فيها راحه حقيقيه. وعشان كده الناس لما بتقعد تجرب انها تبعد عن السوشيال ميديا فتره من الوقت
بيكون الموضوع صعب أول يوم 2 3، في إحساس إن في حاجة ناقصة، لكن بعد شوية بيحصل شيء مختلف. القراءة بتبقى أسهل، التركيز بيكون أحسن، بتقدر تمشي. حتى لو بتسمع أغاني ممكن تحس إن الأغاني بقت مختلفة. هل ده معناه إن الدوبامين وقف؟ هل ده معناه إن إحنا نضفنا الدوبامين؟ اللي حصل بس إنك قللت كمية التحفيز المستمر اللي داخلة على نظام المكافأة بتاع دماغك، وده في تشبيهه للمخ. عارف لما تكون جوه فرح كل الاصوات فيه عاليه جدا، واول ما تخرج هتحس بهدوء غريب، وبعد شويه بتحس ان الاصوات الطبيعيه اللي حواليك بتبدا تزيد شويه شويه. وفي كتاب دوبامين نيشن او امه الدوبامين بتشرح الدكتوره ان بعض الناس لما يقللوا وسائل التحفيز المستمره بيبداوا يلاحظوا رجوع الاستمتاع بالحاجات البسيطه، مش لان الحاجات البسيطه اتغيرت، لكن لان برضه كميه التحفيز قلت على دماغهم. كوبايه الشاي ترجع تاني ممتعه، المشي من غير اي حاجه يبقى ممتع، تقدر تستمتع بصفحة تقراها، تقدر تتحمل المذاكرة. مش هقول لك تحبها، دي صعبة قوي دي. وهنا لازم ناخد بالنا من حاجة مهمة. صيام الدوبامين مش معناه اني اروح اسافر في الصحراء واقعد انعزل عن العالم اسبوع، ومش معناه ان امنع كل حاجة ممتعة في حياتي. انا مش هدفي ان احرم نفسي في الحياة، انا هدفي بس ان اعيد السيطرة شوية بعد ما عدينا بحاجات كتير جدا مختلفة زي التركيز والدوبامين والاباحية والسوشيال ميديا وفهمك اصلا لطبيعة نظام مكافأة المخ. جه الوقت اقول لك خطة حقيقية لصيام الدوبامين، ازاي تطبق صيام الدوبامين في حياتك. خطة متكاملة وبسيطة سهلة التطبيق. الهدف من الحلقة مش ان نحارب الدوبامين، مش ان نعيش حياة مملة، مش نروح نمسح كل التطبيقات ونعيش في الصحراء. الدوبامين واحد من اهم المواد الكيميائية في مخك، من غيره مش هتتحمس، مش هتتعلم، ومش هيبقى عندك دافع تعمل اي حاجة. ولاننا متعرضين بشكل مستمر لتحفيز من كل اتجاه، ده بيخلي ان الحاجات العادية الطبيعية قيمتها بتقل مقارنه بالحاجات التانية. ولو سالتني ايه اهم سؤال في الخطه دي، هو اني ما ابداش بعنف، لان يا صديقي اغلب الناس بتغلط نفس الغلطه. يسمع حلقه زي دي يتحمس جدا، يروح يمسح كل التطبيقات، يقفل الموبايل، يقرر انه هيذاكر 12 ساعه ويجري 10 كيلو، وبعد 3 ايام بس يا صديقي يرجع لنفس النقطه ويمكن اسوأ. فالخطة دي مبنية إن الاستمرارية أهم بكتير من الحماس المفاجئ. فببساطة هنقسمها ل4 مراحل. أول أسبوع هنسميه أسبوع الوعي. خلال الأسبوع ده مش مطلوب منك تمسح أي حاجة، المطلوب بس تعرف حقيقة يومك ماشية إزاي. افتح السكرين تايم على التليفون بتاعك واعرف أنت بتقضي وقتك في إيه. كم ساعة على تيك توك، كم ساعة على انستجرام، كم ساعة على يوتيوب. وأول مرة هتشوف الأرقام دي حقيقي هتتصدم. في ناس ممكن تكتشف إنها ضيعت شهر كامل، 30 يوم كعدد، في خلال مثلا كام شهر بس. بعد كده هتعمل قاعدة بسيطة جدا. أول 30 دقيقة في اليوم بعد ما فتح عيني مش هستخدم فيهم التليفون، ودي من أقوى العادات اللي بيرشحها علماء الأعصاب، عشان بداية يومك في الغالب بتحدد شكل يومك هيمشي إزاي. تاني حاجة هتقفل كل الإشعارات غير الضرورية. واتساب مهم، المكالمات مهمة، والباقي يقفله. الحاجات اللي بتقطعك الصغيرة دي اللي بتتكرر على مدار اليوم بيقولوا ان دي من اقوى الاعداء لانتباهك وتركيزك. يبقى اول اسبوع مش مطالب غير بحاجتين بس. الاسبوع الثاني هنسميه اسبوع تقليل التحفيز السريع. 1. ممنوع سوشيال ميديا اثناء الاكل، ممنوع سوشيال ميديا اول ساعه بعد الصحيان، وممنوع سوشيال ميديا اخر ساعه قبل النوم. لو بتستخدم ريلز ومتعود عليها هتحدد لها وقت ثابت كل يوم. والفكره هنا هدفها مش الحرمان بس، انت اللي تحاول فرض سيطرتك على الموضوع، تبقى انت اللي رايح تستخدم التطبيق الفلاني في الوقت الفلاني. وهقول لك على حاجه هتقابلك، انت هتحس بملل في اول كام يوم. هتحس بملل، ودي مش مشكله خالص يا صديقي. بالعكس، الملل هيكون علامه ان مخك بدا يخرج من حاله التحفيز المستمره اللي هو موجود فيها دلوقتي، وده اللي هيساعدك ان نظام المكافاه جوه دماغك يرجع يتظبط مع الوقت. الاسبوع الثالث بدل ما نفضل نهدم بس هنبدا نبني. اصل هدفنا مش احنا نفضل نمنع وخلاص. طب ما انا هعمل ايه في الوقت ده؟ احنا هنبدلها بحاجات احسن. اول حاجه 30 دقيقه مشي يوميا من غير تليفون، من غير بودكاست، من غير موسيقى، انت وافكارك بس. ولو دورت في الابحاث هتلاقي ان ده من افضل الانشطه اللي بتحسن الابداع والانتباه والتركيز. 2. هتخصص في مذاكرتك او شغلك جلسه اسمها الجلسه العميقه، 45 دقيقة، ووقتها الموبايل ما يكونش موجود في النطاق بتاع القعدة بتاعتك. هتحس ان ال 45 دقيقة دول اسبوع ولا اسبوعين، بس ما تقلقش، التركيز عامل زي العضلة، كل ما تدربه هيكون اقوى مع الوقت. الاسبوع الرابع هيكون اهم اسبوع في التجربة. هتخصص يوم كامل لاعادة الضبط، 24 ساعة بدون اي سوشيال ميديا، بدون انستجرام او تيك توك او يوتيوب. مش لازم تقفل الموبايل كامل، بس هتخليه للحاجات المهمة زي الشغل والمكالمات. هتقرأ فيه، هتتمشى، هتصلي، هتكتب، هتقعد مع اهلك، تروح تقابل صحابك. بعد فترة ناس كتير جدا بتوصف ان احساسها الطبيعي بالحاجات البسيطة بيرجع، الافكار بتهدى، التركيز بيزيد، وحقيقي
التجربة دي ممكن فعلا تغير حياتك كلها. ولو عاوز شوية عادات بسيطة حلوة تعملها كل يوم تساعدك انها تزود التركيز وتقلل التشتيت خلال يومك، اعمل الآتي: نام من 7 ل 9 ساعات يوميا، اتعرض للشمس أول كام دقيقة الصبح، مارس رياضة بانتظام، خصص وقت للمشي كل يوم، خصص وقت للقراية من كتاب مش شاشة، قسم جلسات مذاكرتك أو شغلك لجلسات تركيز عميق 45 دقيقة وبعديها راحة، اقفل الإشعارات اللي في التليفون غير المهمة، قلل ريلز وشورتس، قلل سوشيال ميديا خالص، قضي وقت مع ناس حقيقية، حافظ على الصلاة بتاعتك والأذكار في وقتها، اتعلم مهارة جديدة دايما على جنب باستمرار، خلي عندك هدف طويل الأمد بتسعى ليه وبتحاول تبني حاجة صغيرة كل يوم تقربك من الهدف ده. وفي النهاية أهم حاجة في الحلقة عايزك تطلع بيها: الفكرة إنك مش ضعيف، الفكرة إنك عايش في بيئة مصممة إنها تحاول تسرق انتباهك وتركيزك في كل لحظة من لحظات يومك. لكن الخبر الكويس إن المخ زي ما هو متعود على النمط ده يقدر يتعود بالمرونة العصبية على التغيير، على إنه يرجع تاني حالة التركيز والانتباه الأقوية اللي مخلوق بيهم. ممكن بعد شهور تبقى قادر بسهولة تقرأ ساعة كاملة بشكل متواصل، أو تشتغل بتركيز عميق حقيقي، أو تتعلم مهارة جديدة، أو تبني مشروع أنت شغال عليه. والسؤال اللي عايزك تسأله لنفسك بدل ما تقعد تشكي بشكل مستمر او تقول اي كلام من الكلام الكليشيه اللي بيتكرر ان احنا عايشين في الزمن ده وكله كده، اسأل نفسك: بدل انا تركيزي ضايع ومش عارف ايه السبب بتاعه، هل انا بدرب نفسي ان تركيزي يكون اقوى؟ لان في عالم كل حاجة فيه بتحارب تركيزك وانتباهك، اعرف ان وقتك دي اغلى حاجة انت تملكها، واي حاجة هتحاول تسيطر على وقتك او انتباهك هي في الحقيقة يا صديقي بتسيطر على جزء من حياتك. لو وصلت لنهاية الحلقة فاتمنى تكون استفدت، واتمنى تشار الحلقة مع صحابك لو حسيت انها ممكن تفيدهم. هتلاقي ملخص مكتوب للحلقة في واحدة من مجتمعات عقلية من الروابط اللي موجودة في وصف الفيديو، وهنختار 3 من اللي هيقولوا آرائهم عن الحلقة في الكومنتات ياخدوا نوت بوك عقلية موقعة توصل لهم لحد البيت. وحتى نلتقي في حلقة أخرى، أتركك في رعاية الله وأمنه.